السلام عليكم مشاهدينا الكرام. تم الإعلان رسميا على الموعد ديال ظهور نتائج قرعة أمريكا لسنة 2025 إن شاء الله. غيكون إن شاء الله نهار 4 ماي، 4 في شهر 5 الشهر الجاي إن شاء الله، بالساعة 12 بتوقيت أمريكا والساعة 5 بتوقيت المغرب. طريقة سهلة باش تدخل هذا الموقع هذا dvprogram.state.gov، تدخل ليه وغتجي يطلع لك هاد الصفحة هادي، غتجي check status. غيطلع لك هاد الواجهة، ما غطلعش لك بحال هاد الزربة. الموقع نهار 4 غيكون عليه واحد الضغط كبير، يقدر يتعكس شوية، تقدر تخلي حتى 5 و6، دوز يومين 3 ايام اللي تضطر تشوف النتيجة ديالك. بطريقة سهلة، من بعد ما كتدخل كتطلع لك هاد الواجهة، كدير continue، طلع لك هاد الصفحة هادي، تدخل فيها المعلومات ديالك اللي هما ال confirmation number اللي خديتيه اول مرة فاش تسجلتي. من بعد كدير غير الاسم العائلي ديالك في هاد الخانة الثانية، وفي الخانة الثالثة كتدخل السنة اللي تزايدتي فيها، وهنا كتدخل هذا الرقم هذا كتدخلو هنايا وكدير submit وكتطلع لك النتيجة ان شاء الله. الله ييسر الجميع.